السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم غنطرقوا الدرس ديال لا جينيتيك دو بوبولاسيون، هو لا سويت ديال لا جينيتيك هيومان، حيت عندنا اون غولاسيون. خاصكم تعرفوا بان لا ريبونس اللي تعطيها في لاغب جينيالوجيك، يعني لو في بانك ديتيرميني بان هذاك لاليل او بيان داك لو جين اي ريسيسيف او بيان دومينون او بيان لي او سيكس او با، هذاك هو لاستيس اللي غيعاونك باش دير لو كالكول بالنسبه لا جينيتيك بوبولاسيون. يعني لو في بانك تغلط في لا جينيتيك هيومان راه غتغلط في لا جينيتيك بوبولاسيون، حيت ce sont deux cours qui sont en commun. Donc, on va commencer. غنحاول نلخص لكم قدر ما امكن باش يلاه تشدوا غير ليسونسيال. كاينين دو فيديو الثاني غيكون عنده علاقه بلي فاكتور ديال لا فارياسيون ديال هاد لا بوبولاسيون، داكوغ، وعنده لي في ديال ليسبيس حتى هي غتكون في هاد لا فيديو مستقله عليهم. دونك دابا غنونطاميو لو كالكول. On va commencer premièrement par quelques définitions اللي خاصكم تكونوا عارفينهم. Ça dépend يقدر يتحطوا لكم ou pas، غالبا ما كيتحطوش. Qu'est-ce que ça veut dire l'espèce? L'espèce, ça veut dire un ensemble d'individus, d'accord, qui ont les mêmes caractères héréditaires. Un ensemble d'individus qui ont les mêmes caractères héréditaires. Comment ça, les mêmes caractères héréditaires? Ça veut dire la même morphologie, la physiologie, les comportements, ou la capacité, ce sont des individus interféconds. Qu'est-ce que ça veut dire interféconds? Ils ont la capacité de donner plusieurs individus, et ils ont la capacité de fécondation. Ou bien la reproduction. C'est clair? Ou l'espèce. Population. Qu'est-ce que ça veut dire population? C'est un ensemble d'individus de la même espèce qui vivent dans le même espace géographique. D'accord? Qui vivent dans le même espace géographique. En caractéristique, ils ont la capacité de se reproduire entre eux. D'accord? Ils ont la capacité de se reproduire entre eux. D'accord? Pôle génétique. Qu'est-ce que ça veut dire pôle génétique ou bien le patrimoine génétique? Ça veut dire c'est l'ensemble des génotypes, d'accord, de tous les individus de la population. Les génotypes des individus de la population, يعني la somme ديالهم, d'accord. هذيك يعني كندير لك بحال السخ de يعني l'étude de sa transmission, de sa variation à travers les générations. كنجمعوا هذيك la somme كامله ديال les génotypes وكنديروا لها l'étude كنشوفوا واش غتوقع على la transmission ou la variation ainsi de suite au cours des générations. C'est clair? Donc, le pôle génétique, ça veut dire la somme des génotypes de tous les individus de la population capable d'être transmise et variée à travers les générations. C'est clair? Donc, le pôle génétique et la loi de Hardy-Weinberg. Hardy-Weinberg, deux scientifiques, un mathématicien, je pense l'autre rechercheur, si je me rappelle bien. دونك هاد لا لوا د هاردي وينبرغ هي اللي دايرين عليها حاله وهي اللي غتخدموا على ليتود. اما لو في ديال لي كالكول الاولاني راه شي حاجه غير نورمال عاديه سامبل، ولكن لا لوا دو هاردي وينبرغ هي اللي غنابليكيوها بزاف. لو تيست كيو 2 ما غنخدموش عليه حيت سا كونسيرن لي سيونس مات، ولكن نتوما ما كيبانش ليا في او كور دي زيكزارسيس. دونك غنخدموا غير الكالكول اللي ساهل اللي خاصكم تعرفوه. دونك هاردي وينبرغ هاد لي دو سيونتيفيك قال لك اسيدي بان لا بغينا نديرو ليتود ديال هاد لا بوبولاسيون ونكالكوليو لا فريكونس اليليك جينوتيبيك وفينوتيبيك، il faut que ان هاد لا بوبولاسيون تكون كونستانت وتكون équilibrée. داكور؟ d'une façon générale خاص هاد لا بوبولاسيون تكون تيوريك. خاص هاد لا بوبولاسيون تكون تيوريك، ça veut dire تكون موديل، ça veut dire تكون ايديال. هاد لي تاع خاصكم تعقلوا عليهم، نزيدهم لكم هنايا ايديال موديل. ولكن شنو هما لي كاركتيرستيك ديال هاد لا بوبولاسيون باش تكون تيوريك موديل اي انسي دو سويت؟ اول حاجه خاص لي زانديفيدو، خاص هاد لي زانديفيدو يكونوا ديبلويد. هما اللي قريتوهم هاد العام يعني ا دوزيام كروموزوم، ما قريتوش دي زيسبيس ا ان كروموزوم، ما قريتوهاش بمره. سورتو في لا جينيتيك منديليان قريتو غير لي زيسبيس ديبلويد. دروزوفيل سي اون اسبيس كي ديبلويد، داكور. دوزيام كاركتيرستيك ان هاد لا جينيتيك هاد لا بوبولاسيون تيوريك اش خاص يكون هاد لي زانديفيدو ديبلويد؟ خاص تكون عندهم لا كاباسيتي دو reproduire. ولكن كيل تيب دو reproduction؟ خاص تكون عندهم لا reproduction sexuée، حيت كاين هاد reproduction asexuée. D'accord? Asexuée, ça veut dire pas d'intervention du mâle et de la femelle. Sexuée, ça nécessite la présence du mâle et la femelle.
D'accord? Donc, خاص توقع لنا méiose ou fécondation, ainsi de suite, ainsi de suite. La deuxième caractéristique. Troisième caractéristique, خاص تكون عندي واحد l'union aléatoire. L'union aléatoire de quoi? هذه هي البروبليم. هذوك لي زانديفيدو كاينين في هذيك لا بوبولاسيون خاصهم يتلاقاو aléatoirement, au hasard. D'accord? داكشي غنجبد لكم واحد لو تيرم كتسمعوه هو لا بون ميكسي. ميكسي. La pomexie, ça veut dire يعني هذيك la rencontre entre les individus au hasard. Mixi, ça vient du mix. D'accord? Mixte. D'accord? Donc, هنا la rencontre entre les individus au hasard. Parfois ما كنقولوش pomexie, كنقولوا pongamie. Qu'est-ce que ça veut dire pongamie? Ça veut dire la liaison ou bien l'union entre les gamètes. Les gamètes au hasard. حنا عارفين او كور ديال لا ميوز ملي كيوقع لنا الفيكونداسيون راه ماشي حنا اللي كنختاروا هاد الكاميت غتلاقاو مع هاد الكاميت ماشي غتختار هاد الكاميت مار غتلاقى مع هاد الفيميل لا داكشي كيتم الياتوارمون هي بونغامي هادي بون ميكسي اونتر لي انديفيدو دونك هادي تخوازيامون كاتريامون خاص ان هاديك لا بوبولاسيون يكون عندها واحد لو نومبر انديفيني سي كلير يعني لو نومبر indéfini. Indéfini, le nombre indéfini. Et finalement, le cinquième mot, la population le facteur qui va provoquer la variation de la population, la migration, la dérivée génétique, ainsi la sélection naturelle, on va l'entamer par la suite. Pas de facteur de variation de la population. Population. D'accord? Si je me rappelle bien, voilà. Les générations non chevauchantes. Qu'est-ce que ça veut dire génération non chevauchante? يعني أن هذيك l'union entre les individus ما خاصهاش تكون مع génération أخرى. ماشي مثلا la première génération تكروازا مع la deuxième génération. Non. خاص كل génération توقع ما بيناتهم reproduction بوحدهم. Donc خاص يكون عندنا des générations non chevauchantes. Voilà. هادو هما les conditions اللي خاصهم يكونوا باش نعتبروا ان هاد la population idéale selon la loi de Hardy-Weinberg. C'est clair? Donc d'abord نجيو le calcul ديال la fréquence allélique génotypique ou phénotypique. هاد phénotypique كتكون غالبا rare. C'est trop rare. allez فين كيقول لك حسبها ليا. ولكن دابا غنبدا معكم لو كالكول سامبل. دابا لا فريكونس فينوتيبيك افترضنا نخدموا بلي سامبول ا بتيت ا ولا غون بي تيب بي. داكوغ فريكونس فينوتيبيك غندير اف اونتر كروشي هاد فينوتيب ا est égal à f grand A sur h le nombre total ديال هذيك لا بوبولاسيون. هاد لي فالور كيكونوا ديجا معطيين لكم. هذه في لو كا نورمال ما كاين لا لوا هاردي-وينبرغ لا والو. هذه ما كيعطيوهاش لكم اصلا في التمارين. انا قلتها لكم باش تكونوا غير على الطلع. هنا كنخدم على كودومينونس يعني ما كاينش شي واحد غير. في لو كا ديال لا دومينونس هذا هو اللي غنديرو لكم هنايا ولكن غنعطيكم غير اكزومبل غنبينو لكم. خدموا معايا غير في لا كودومينونس. مثلا عندنا هاد لاليل وعندنا هاد لاليل بجوجهم غالبين يعني هادو ما باينينش. سي كلير؟ دونك اش غنجي ندير هنايا غندير اف كروشي ا بي غتعطيني اف ا B نديرو entre parenthèses sur M والاخرانيه F entre crochet B كبيره est égal à F entre B sur M. C'est clair؟ هذا لو كان نورمال. بالنسبه للجينوتيبيك سي لا ميم شوز غتعاود نفس هادو غير هنا غدير F غرون تا وغتاخذ لو نومبر ديال A هو هذا نفسه وغتقسمو على N. لا ميم شوز هنا لا ميم شوز هنا. سي كلير؟ انا هذه هي اللي بغيت نقلب لكم عليها باش تعرفوها مزيان. دونك لا فريكونس اليليك هنا اش كتساوي؟ غتجيني غدير اف اش ا كبيره ياك؟ على مزيان اش كتساوي هذه؟ دابا سوبوزون ان ا يعني لاليل كي اكسبريم يعني لاليل او بيان لو جين كي اكسبريم باغ اكزومبل هاد لا كولور هو اللي باين بزاف هو اللي فيه هذاك لو نومبر دو بوبولاسيون تري زيلفي. باغ اكزومبل هنا كاين عندي 300 هنا عندي 500 وهنا عندي 200.
شكون اللي غالب بزاف هو هذا. دونك هذا هو اللي غنعتبرو دومينون غير في الكالكول. هذا غنعتبرو ريسيسيف وهذا غنعتبرو هيتيروزيغوت. هاد لي سامبول هما اللي غتحطهم هنايا. القاعده ديال لا فريكونس اليليك ملي كنبغيو نحسبوها بلا لا لوا ديال هاردي وونبرغ اش كتساوي؟ كيقول لك ان اف ا ايت ايغال اش ايت ايغال ان دي بلس اش سور 2. سي كلير. دونك دابا هذه اللي حسبناها هنا هذه كتساوي دي، انت ديجا حسبتيها. هذه اش كتساوي؟ كتساوي اش، هذه كتساوي ار. يعني ملي كتحسب لا فريكونس جينوتيبيك فريكونس اليليك كتجيك ساهله، كتهز هذه بلس اش على الفالور ديال هذه سور 2 صافي. هذه بالنسبه لاف غران تا غران بي ايت ايغال كومبيان؟ هذه اش غتساوي هنا؟ غالبا غادي نفترضوا اليليك غناخذوا غير لي زاليل. عندك بي ايت ايغال اش ريسيسيف حيت لو نو ديالها تري فيبل سور اش سور 2. انا علاش عطيتكم هاد ليكزومبل؟ حيت بارفو بنادم كيتصيد كيمشي يخدم بلا لوا د هاري ومرغ وما ما عطيناش ليه، كيقول لك خدمه غير بهادي. هادشي غير دي نوسيون تكونوا غير عارفين، ولكن هادشي اللي يجي هو اللي مهم بزاف اللي غنونطاميه دابا. دونك سي كلير. دونك هنا في لو كا ديال كودومينونس، في لو كا ديال دومينونس عاديه راه باينه مثلا هنايا غيكون مثلا ما يكونش هذا كيتإليمينا حيت ما عندناش واحد الكاركتير انترميديير، هذا il sera éliminé، ولكن هنا خاصو يبان. هنا غادي غدير اف غران تا بوتي بي ولا غران تا بوتي ا. هذا ما كيبانش حيت ما عندناش كاركتير انترميديير، وهذا غيكون مثلا هنا غتكون بوتي ا حيت عندنا غير دومينونس. دابا كندويو على الدومينونس، هذا غنحسبوه بوحدو، هذا غنحسبوه بوحدو بالنسبه للفينوتيب. الجينوتيب غيكون عندي 3 حيت عندي لو كا ديال هوموزيغوت هيتيروزيغوت وهوموزيغوت بالنسبه لاف اصغر حيت هي لي ريسيسيف. وكدير هاد الكالكول غنحيد هادي وغندير اصغر صافي. هذه بالنسبه ديال دومينونس اللي كتحط لكم لا بلوبار تاعكم. حيد عليا هادشي صافي. هادشي غير بتيت ريكابيتول ديال لو كور. دابا غنخدمو بدال لا لوا ديال هاردي وونبرغ. هاردي وونبرغ اش كيقول لك اسيدي؟ كيقول لك لا فريكونس اليليك اي كوريسبون ا كوا؟ كوريسبون ا اف ا كبيره تساوي بي. وشنو هي هاد بي؟ سا فو دير دومينون. كنرمزوش ليه دابا بالدي، كنرمزو ليه بي. وكيقول لك اف ديال بوتيتا كوريسبون ا كيو، وهذا هو لو ريسيسيف. ديما كيو ريسيسيف بي دومينون فريكونس اليليك. دابا هاردي وونبرغ اش كيقول لك اسيدي؟ كيقول لك ملي كنحسبوا لا سوم ديال لي فريكونس اليليك ça correspond à P plus Q est égal à 1. خاص ضروري تخرج ليا 1. شنو كانت لا بوبيلاسيون نون ايديال او بيان نون تيوريك يقدروا هادو ما يخرجوش كيساوي واحد، كل واحد اش كتخرج. ولكن الا كانت لا لوا د هاردي وونبرغ ضروري خاص لا سوم ديال هادو تساوي واحد، ماشي فورسيمون واحد 0.99 كوم اكزومبل. داكوغ. انا علاش درت لكم هاد السامبول هنايا؟ حيت انا كندوي هنا على لو كا ديال مالادي اوتوزوميك اش ريسيسيف ولا دومينون غنشوفوها لهي صافي. هذه اوتوزوميك با لي او سكس حيت لي او سكس حاجه اخرى. سي كلير. دونك بالنسبه لا فريكونس جينوتيبيك سولو لا لوا د هاردي وونبرغ كيقول لك بان اش كيقول لك عندنا بي او كاري او بيان اف غران تا كوريسبون ا بي او كاري و اف ديال غران تا بوتي تا كوريسبون ا 2 بي كيو و اف ديال بوتي تا كوريسبون ا كيو او كاري. هادشي كامل قال لك لا سوم ديالو شحال خاصها تساوي واحد. دونك بي او كاري بلس 2 بي كيو بلس كيو او كاري خاصها تساوي واحد في لا فريكونس جينوتيبيك. هذه هي لا لوا د هاردي وونبرغ كيقول لك تبع لي هادشي، لا ما طبقتيش هادشي عندك كلشي زيرو. سي كلير. دونك دابا غنجيو ناخذ واحد اكزومبل باش تفهموا اكثر. دابا غنسوبوزي بان لا مالادي ريسيسيف. دابا شوف اوتوزوميك، وهنا غنسوبوزي بان لا مالادي دومينونت. ريسيسيف اون مالادي. دونك نتايا غتقول لي خدم معنا استاذ باللوجيك كيفاش نجاوب على التمرين من الاخر. عطيتكم قلت لكم واحد لا بوبيلا واحد لا مالادي كي توشي اون بيرسون سور 200 بيرسون، واحد من 200. ساشو انا راه درتي ليتود ديال لارب جينيالوجيك او بيان لا جينيتيك هيومان، لاحظتي بان لا مالادي اوتوزوميك ريسيسيف، يعني غتمشي في هذا السونس. قلت لك حسب ليا ولا قلت لك حسب ليا لا فريكونس اليليك وجينوتيبيك. اش غدير انت؟ اول حاجه غدير غتعتبر بان 1 sur 200 هي كيو او كاري correspond à 1 sur 200. Q au carré هي 1 sur 200. من بعد اش غدير؟ غدير الغاسين ديال Q au carré هي Q.
ياك كيو او كاري هي كيو، يعني غتهز هادي وغدير ليها الغاسين وغتعطيك مثلا واحد لا فالور ما عرفناش شحال كتساوي سيدي 0.07. ديروا غير جوج ارقام وراء الفاصله صافي 0.07 داكوغ. دابا انت لقيتي كيو اش بقى لك؟ بقى لك بي. هنا ملي كتلقى كيو غتجي هنا وغتقول لي بي ايت ايكال، ولكن غتقول لي سولون لا لوا د هاردي-وولبرغ بي بلس كيو ايت ايكال 1. حطها لي هنايا دونك هادي غتجي غدير 1 ناقص 0.07 ايت ايكال كومبيان؟ ايكال 0.03. وهادشي 0.3 ياك؟ لا ماشي 0.3 13 سي كلير. دونك دابا انت حسبتيها، ها انت عندك هادي وعندك هادي، من بعد اش غدير؟ غتحسب ليه لا فريكون جينوتيبيك. غتهز هادي غدير لها بي او كاري، يعني غتهز هادي وغدير لها او كاري، غتجي دير 2 بي كيو، غدير 2 فوا 0.93 فوا 0 وغتعطيك لا فالور، وغدير كيو او كاري اللي انت ديجا حاسبها. غير غدير لا فالور بلاص ما دير لها بحال هكا خاصك تخدم غدير 0.0 جو بونس 0.5 ولا ما عرفتش بحال هكا داكوغ. غير ما عرفتش المهم تنتاكد منها داكوغ. صافي ملي كتجمع لا الصوم ديال هادو بثلاثه خاصها تساوي لك 1. دونك دابا هنا اش حسبتي لا فريكونس جينوتيبيك، وهنايا حسبتي لا فريكونس اليليك. وحنا جاوبنا على التمرين. هنا لا كانت لا مالادي ريسيسيف، شوف بديت بكيو او كاري، من بعد حسبت كيو، من بعد درت لا لوا د هاردي-وولبرغ خرجت لي بي، انا خرجت لا فريكونس اليليك، من بعد حسب لي لا فريكونس جينوتيبيك ندير غير او كاري صافي. لا عطاك واحد لا كيسيون قال لك حسب لي لو نومبر دانديفيدو مثلا في واحد لا بوبولاسيون، مثلا ساشون لي زانديفيدو ايتيروزيغوت. شكون هو ايتيروزيغوت هنايا؟ هو هاد 2 بي كيو. دونك اش غدير؟ غتهز هاد القيمه اللي خرجت ليك، يعني غدير لو نومبر دانديفيدو اللي غتبغي تحسب، غدير ان فوا اش اف غران تا بيتي تا كتساوي ان. ما عندناش، ها هي لو نومبر دو لا بوبولاسيون قال لك 1000، غدير ليه 1000 فواحد لا فالور اللي خرجت لينا هنا مثلا 0 كذا كذا وغيعطيك لو نومبر. سي كلير. البروبليم اللي كيطيح هنايا باغفوا ما كيخرجوش لك لي فالور اللي بغيتي نتايا، ما كيخرجوش ليك. اش غدير نتايا؟ خاصك تبدا تقاد في لا فيرغول، قاد غير في لا فيرغول قادهم، غير قاد مثلا هذه باغفوا راه غنعطيك مثلا فاصله 92 زائد 0.07 راه هي فاصله 99. انت اش غدير؟ غتبدا تقاد غير لا فيرغول. غنخدموا هاد لي زيكزارسيس في اللايف وغتشوفوا كيفاش غنخدم معاكم. دونك هذا غير لا بغيتي تحسب له النومبر دانديفيدو حيد عليه هادشي. دونك هذا لو كان الاولاني نحيدو هادو. ودابا نجي ملي غتكون لا مالادي دومينونت اش غدير اسيدي؟ بحال هكا غنجي اسيدي اول حاجه ملي كيكون دومينون دابا لا مالادي ريسيسيف، داكشي علاش خدمت هاي ريسيسيف، داكشي علاش خدمت كيو او كاري. هاي كتبت لكم هنايا كيو هي ريسيسيف، دونك هادي هي ريسيسيف، هادي دومينون، هذا ايتيروزيغوت. سي كلير. دونك كتكون دومينون. شكون اللي غنعتبر 1 سور 200؟ واش غنعتبر كيو او كاري؟ لا، ماشي بي بوحدها، ماشي بي او كاري بوحدها، غنعتبر بي او كاري زائد 2 بي كيو. راه هذاك اللي غيكون ايتيروزيغوت راه حتى هو غيبان مالاد، وهذاك اللي غيكون دومينون حتى هو غيبان مالاد، ولكن اللي غيكون عندك او كاري ما غيبانش مالاد. دونك هذه اللي غتعقلوا عليها. دونك دابا واش هذه نقدر ندير الغاسين؟ سي امبوسيبل. علاش؟ حيت عندي دو فاريابل داكوغ. فاريابل هي مجهول واقع. المهم عندي جوج يعني شي حوايج ما عارفينهمش. سي كلير. دونك اش غندير هنا؟ غنقول لي سولون لا لوا د هاردي-وولبرغ عارفين بان بي او كاري زائد 2 بي كيو زائد كيو او كاري ايت ايكال 1. دونك اش غديروا نتوما؟ غتخرجوا لي كيو، غدير لي كيو او كاري ايت ايكال 1 ناقص هاد لا سوم ديال هادي بي او كاري زائد 2 بي كيو، وغندير اونتر بارونتيز شحال عطاتني هنايا، يعني 1 ناقص 1000 على 200 1 على 200 est égal à 199 sur 200. ها هي هذه كيو او كاري. واش غندير من بعد؟ غنهز هاد كيو او كاري وغندير ليها الغاسين فوالا، وغتجي هنا وغدير كيو او كاري كيو est égal à اش هادي، وها انت خرجات لي هذيك لا فالور اللي خرجت لنا. غتقولي عاوتاني سولون لا لوا د هاردي-وولبرغ بي زائد كيو est égal à 1 دونك P est égal à 1 ناقص 100 الغاسين ديال هادي صافي. ومن بعد غتكمل الميثود، غتجي هنايا وغتحسب لا فريكونس جينوتيبيك، غدير بي او كاري 2 بي كيو و كيو او كاري، وها انت خرجتي كل وحده بوحدها وحنا جاوبنا.
سي كلير. القضيه ديروا اتونسيون منها بالنسبه ديال لا دومينونس. دابا بقات لينا وحده هي لو كا ديالاش ديال لي او 6. غنحاول في هاد لا فيديو ندير كلشي او 6. دابا لي ليزون او 6 سا سو ديفير، هي كتختلف ماشي بحال هكا. دابا غنجي ندير لكم لا مالادي ريسيسيف ولا مالادي دومينون. اول حاجه ما كنبغيو كنحسبوا هنايا بلاصه ما تقول لي غنحسبوا الاليليك هي الاولى، غتحسب لا فريكونس جينوتيبيك. دونك هنا غنعتبروا ريسيسيف وهنا دومينون. سي كلير. غادي غتقول لي مسيو فريكونس جينوتيبيك كيفاش؟ دابا هنا اعتبرتو لي او 6 يعني بورتي سيغ دو كروموزوم سيكسويل. دونك ملي كتبغي تحسب لا فريكونس جينوتيبيك اول حاجه كيقول لك ديال لوم وديال لا فام مفرقين حيت كل واحد بوحدو. بالنسبه للوم غندير ليه اف اكس اي ولا فيميل و بيان لا فام غندير لها اكس اكس. دابخي فو كيبان لكم بان مثلا الا كانت قلنا لا مالادي ريسيسيف يعني غندويو على ا صغيره، دونك لو مال يقدر ياخذ غير كوبي وحده ديال ا، هذه تقدر تاخذ جوج. سولون لا لوا د هاردي وومبرغ عندنا بان هذه بما انها عندها دو كوبي يعني غنعطيها كيو كاري وهذا غنعطيه غير كيو. المعلومه اللي غتعقلوا عليها بان لو مال لو سيكس مال ياك نابليك با، يعني لا لوا د هاردي وومبرغ ني با كومباتيبل افيك لو مال، n'est jamais compatible avec le mâle في la liaison au sexe. نعطيها لكم هنايا le mâle ou bien la loi de Hardy-Weinberg n'est pas compatible avec le mâle. عقل على هاد لانفورماسيون بارفو كيعطيو لكم بييج، ما كتحققش عند لو مال، كتحقق غير عند لا فيميل حيت هي اللي عندها كيو كاري. سي كلير. دونك دابا هنايا بالنسبه لو مال الا بغينا نديرو الكالكول اش غدير هنايا؟ ساهله، هذاك عنده كيو دونك هذه كتساوي 1 على 200 في البلاصه، حيت لو مال هو عنده كيو. واش نزيدو ندزو عليه نعطيو كيو اخرى باش يلاه يقنعنا؟ لا، غادي غتعطي لا فالور ديريكت هذه كتحط عليه هنايا. بالنسبه لا فيميل اش غنديرو ليها؟ بما ان هذه 1 سور 2 هذه غندير لها 1 سور 200 وهذه او كاري غتعطينا تقريبا 1 سور هذه واقيلا 4000 واقيلا ما عرفتش 40000. ها يا سيدي سي كلير. دونك اسيدي هنا اش غدير؟ لانفورماسيون الاولى كيقول لك دابا الا كانت لا مالادي ريسيسيف، دابا هنا اش غتكمل؟ راه ساهله. دابا انت عندك كيو، بغيتي تحسب مثلا لا فريكونس اليليك غتجي هنايا عاوتاني وغدير سولون لا لوا د هاردي وومبرغ بي زائد كيو ايت ايكال 1. دونك انت اسيدي هنا غتجي وغدير لي اش، غدير لي بي ايت ايكال 1 ناقص 1 على 200 وغتلقاها 199 على 200 وحسب ديك الساعه لا فريكونس ديال هادي غدير هادي ديجا حسبتيها بي غدير لها او كاري و دو بي كيو غتحسبها عادي وسالات مدام. سي كلير هادشي ساهل. ما هنايا ما غضربش التماره، هادي غتعاود تحطها كما هي، هنايا لا فام غترجعها او كاري وصافي بي غتخرج سولون لا لوا د هاردي وومبرغ. غتجي تقول لي هنا قلتي لنا لو مال ما كيابليكيش لا لوا د هاردي وومبرغ كيفاش حسبتيها؟ لا حنا راه كنهز كيو وكنعتبر حيت انا نخدم على هادي بغيت نلقى لها بي او كاري، داكشي علاش خدمت بهادي. هاد لا فالور هي اللي عندي دونك غندير هاد لوا د هاردي وومبرغ باش نلقى بي وديك الساعه غندير لها او كاري و دو بي كيو. انا لقيت لي فريكونس جينوتيبيك والي ليك راه لقيت كيو وعندي بي وسالات هاك. دابا لانفورماسيون اللي تقدر تحط لكم في الكيو سي ام كيقول لك ملي كتكون عندي لا مالادي ريسيسيف شكون اللي عنده واحد لا بروبورسيون الفي بانه يكون اتان، احتمال كبير بانه يكون اتان الا كانت لا مالادي ريسيسيف. في نظركم كنكومباريو كيو او كاري مع كيو، كتكومباري كيو او كاري حيت لا فام جينوتيب راه ما عندهاش كيو، عندها كيو او كاري كتابليكي لا لوا د هاردي وومبرغ. لو مال ما عندوش، عنده غير كيو. دونك غنكومباريو هاد لا فالور مع هاد لا فالور. شكون اللي كبيره بزاف؟ هي ديال لو مال. يعني من يقول لك مثلا ملي كتكون عندي مالادي ملي كتكون عندي مالادي ريسيسيف لي او سكس و ريسيسيف ديما لو مال كتكون عنده الغلبه. يعني les hommes sont touchés plus que les femmes. Les hommes sont touchés plus que les femmes. عقل على هاد الصف دانفورماسيون صافي. بالنسبه للدومينون واش غنخدم على كيو او كاري؟ لا، غنخدم على بي او كاري زائد 2 بي كيو. بالنسبه للمال اش عنده؟ اف اكس يكغيك كتساوي اش غياخد لاليل دومينون هو ا كبيره كوريسبون ا بي. شو دابا المشكل فين كاين؟ لا فيميل عندها اكس اكس. D'accord? Donc la femelle correspond à combien? Correspond à P au carré. Donc A
كبير. ولكن الا زدنا عليها دو بي كيو حيت حنا قلنا ملي كيكون لا مالادي حتى هي هذه كتزاد، دونك هذه راه كتميلونجا وخاصنا نحسبو كي باش نعرفو شحال يعني في لاصوم. دابا البروبليم اللي كاين ان هادو كيتفيزيوناو بجوج، يعني دابا هنا لا كيسيون كي سو بوز ملي كيكون لا مالادي دومينونت شكون اللي كيكون عنده واحد لا بروبابيليتي بانه يكون اتان بلو كو لوتر؟ هي لا فام. دونك هنايا هادي غتولي سوبيريور بارابور هادي. دونك بالنسبه للريسيسيف لو مال هو اللي كيكون يعني عنده واحد يعني لي زوم سون توشي بلو كو لي فام، ولكن ملي كيكون دومينون بالنسبه لي او سكس كيكونوا لي فام بلو توشي كو لي زوم. هادشي اللي كاين. فيديو حاولت نطولها باش اونطامي لو تو، هذاك الشيء غنطاميوه بريسيز يعني سبيسيفيكمون في لي زيكزارسيس ان شاء الله. و بون كوراج، نتمنى بانكم يعني تراجعوا غير هذا الشيء، باقي لكم بارتي ثانيه ان شاء الله ويكون خير.